قضية رضوان الخوت اللي ثارت اشمئزاز ديال المغاربة كاملين. علاش؟ هذا ماشي يعني هذا دار تحول كامل. والمصيبة الكبيرة انه فاش كان غادي ملي كان مع مراتو هنا كان غادي على اساس يداوي من مرض السرطان. هي ملي مشى يداوي على مرض السرطان ربما لقى اقتراحات مغرية من شي واحد ولا حتى غير الفوق وغير لتحت. هذا ماشي نقولوا عليه بحال طالوني دار غير الصدر وغادي من بعد يتوب ولا شي حاجة، ولا ان الله غفور رحيم. ايه، ولكن هذا الخوت كما كتعرفوا هذا الشيء ما عمره وقع عندنا حنا في البلاد. شي واحد من عندنا حنا ولا بحال ما هكاك بصفة نهائية، كان راجل واقف تا ولا مرأة من الفوق والتحت وكل شيء، الوجه وكل شيء. راه حنا بطبيعة الحال كنتصدموا. واحد المغربي كنعرفوه ريفي من الحسيمه، حاشاوي لا واش يكون ريفي، قال مرتو انا غادي نداوي على مرض السرطان. مشى كان وقع كيصيفط لها نفقه، مرتو مسكينه محجبة منقبة وعنده الوليدات. غاب من 2019 هو غابر. واحد النهار في هذا العام هذا في 2025 جا واحد الراجل من اسبانيا، جا للمغرب كيعرف ولادو، جا عند ولادو، الله ياخذ فيه الحق السيد. جا عند ولادو لقاهم كيبيعوا كلينيكس. نتوما ولاد فلان؟ ايه. قالوا لي حنا ولاد فلان. قال لهم وهباكم شوفوه راه كيفتح لايفات في تيك توك وكيشطاح يعني ما بقاش هو تبدل، راه ولا مراة سميتو باولا، بدل حياته بمرة راسا عن عقب. شي راه ما عمرناش شفناها الخوت. علاش هو دابا ولا حديث الساعة؟ ماشي خاطر ها الناس تهضر، ضروري الناس تهضر. راه هو اصلا طلع السوشيال ميديا، حيت اصلا شكون مصدر الشوهه كاملة؟ انا نقول لكم الشوهه كاملة منين جات. الشوهه كاملة بدات من شوف تيفي لعند طالوني، طلعوا معاه في ال live، طلع حتى هو live. هاد رضوان حتى هو طلع live ديالو بالشكل ديالو مرا، ودا كيعاود داكشي اللي عنده، هضرتو العيالات، ولكن الصوت ديالو ما تبدلش. يبدل كلشي ولكن يبدل الصوت مرة مرة، بوحدو كيتبدل ليه لوغو. الله يهدي ما خلق. راه ربي الله عز وجل ما خلق جهنم هكاك. راه بنادم كيتوب، ولكن كاين بعض الناس ما يقدروش يتوب. عرفت ان الله غفور رحيم، يقدر يتوب، ولكن باش يتوب راه خصو يرجع داكشي كي كان، وباش يرجع داكشي كي كان راه ما غيمكنش ليه، ما عندوش القدرة. انا نقول لكم علاش. حيت دابا الخوت في اوروبا الا بغيتي دير صدر وتقاد سميتو ديال المرا، بغيتي تحول تولي مرا فابور. تشوف هاد الناس اصاحبي اللي قال خاصهم الاسلام، تسير حتى خاصك تمشي تداوى. هذا اللي قال خاصهم الاسلام هو خصو يمشي يداوى، وكيديروك داكشي فابور. ولكن الا مشيتي عندهم قلتي لهم بغيت نحيد وبالملايين، وسير على واحد 3000 4000 10000 دولار 20000 دولار، سير تما تبقى تشير في الالوفات. ها هو داير داكشي كامل على قبل الفلوس، ويعطيك فلوس كاملة باش الناس راه ما كتفكرش للاخره، الناس راه كتفكر على الدنيا حدا رجلها، بغات تعيش الفلوس العاقه كدا. هي الفلوس مزيان تكون عندك فلوس، ما حتى واحد فينا ما كره يكون عنده فلوس، ولكن باش نجيب فلوس بواحد الطريقة اللي لا حول ولا قوة. انا بقاو في ديك الوليدات. نصيحة من اخ، ديروه مرحوم الله يرحمه ولي برحمة الله مات. الشخصية الاولى مات، من الشخصية الثانية راه اش نقول لكم اخوت، لا حول ولا قوة الا بالله.